Essentiellement باش نحكي على phénomène اسمه مايا. فرحانة اللي انا باش نحكي معاها اليوم باش نفهم le phénomène مايا. مرحبا. مرحبا بك انت، merci. Ça va؟ الحمد لله. لاباس عليك؟ لاباس. ازين ازين برشا من التصويره انت، في بالك؟ قول والله، هكا شعري خير ولا بكري. كيفاش نجمت تعمل ال renommée هذه الكل مايا، من غير اغاني خاصة بيك، من غير برشا اعلام؟ كيفاش نجمت تكون معناها number 1 على البوديوم، على un carré d'or، في بلايص vraiment VIP، معناها ils ne permettent pas l'accès n'importe qui مش يمشي يغني؟ معناتها راهو في بلايص معناها من غير ما نعمل اشهارات، اما خاصة في العاصمه، تعرف اللي مش تغني في بلايص معناتها VVIP لازمك تكون معناها vraiment chanteur professionnel، لازم يكون عندك ريبرتوار، لازم تكون عندك des معناتها contacts médiatiques، لازمك تكون ظاهر في الاعلام. Déjà انت كي تظهر في الاعلام تتكلاسا معناها فنان صنف A. Donc انت من غير هذا الكل عملت الضجة هذه الكل. اليوم حتى في الاعلام ما شفتلكش برشا، لوجت بكري على J'ai préféré ne pas passer معناها في التلفزة خاطر ما عنديش produit. Je préfère passer كي يبدا عندي produit نتاعي، خاطر je vois que personnellement publicité وعندي وناس تعرفني، وحتى جماعة الميديا نتاع التلفز يعرفوها مايا نتصور. Je préfère، نحب كي باش نتعدى émission تحفونه ب produit نتاعي، مش جاي نعمل في reprise. هذه حاجة معناها قناعة مني انا، c'est mon avis. Par la suite يمكن انا تحليلي غلط، ما نعرفش. انا هكا نشوف اللي الخطوة هذه لازم تكون bien tracée. برسمي يحطوا لي وجهي؟ حطوا لك وجهك. طبعا عمري ما ريت منظري هنا في l'affiche كبيرة هكا. ديما نشوف. دراك اكثر بلاصة bizarre نحسها. قلت شكون هذيا؟ فمي برشا. حضر روحك. ايه. تفضل. When the river rhythm starts to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean hugs the shore. Hold me close, sway me more. Like a flower bending in the breeze, bend with me, sway with ease. When we dance, you have a way with me. Stay with me, sway with me. All the dancers may be on the floor. Day my by eyes will see only you. Only you have that magic technique. When we sway, I go weak. I can hear the sound of violins long before it begins. You make me feel as only you know how. Sway me smooth, sway me now. قول لي juste كيفاش tu as pu grimper très rapidement من 2013 لتو؟ Sociable. هاي. على الاخر، و ما نعرفش، je sais pas، صوتي باهي، قريبه للعباد، نعرف les goûts تاع العباد، donc sociable برشا، متواضعه. مانيش ربي راني مانيش نقول في les qualités نتاعي هكاكا، معناها ننفخ في صورتي، اما هذا ce que les gens disent sur moi. وانا نعرف روحي انا قداش متواضعة و sociable وما عنديش معناها كالفخره، و donc هكا. كيفاش قنعت داركم بال métier هذا؟ خاطر مش سهل في مجتمعنا الشرقي هذا، مش سهل. باهي، انا معناها بابا il est contre ولتوا contre معناها، فهمت؟ امي هي اللي تشجع فيا وراضيه عليا، امي واختي ومعناها خالتي، هذوما معناها العبيد اللي في ال famille مشجعيني. Sinon papa il est toujours contre، يذكر بالخير كاو، voilà. بابا شرقي برشا، حتى في قرايتي ما حبنيش نعمل موسيقى. ما حبيت نعمل musicologie، قال لي لا. حبيت نعمل بس INEPS، معناها basket، وكمل في ال basket، قال لي لا. بابا كل حاجة فيها اختلاط بالعباد وكل، يحبني في بيرو مسكره وكل، ونخدم ونروح 5:30 6. انا انسانه متمرده، ما نجمش. عجبتني كي عملت un défi نتاع examen نتاع احتراف وعديت و tu as arraché ta carte، c'est déjà bien. عام فلتو j'étais en voyage تاع مناول، et عام فلتو مرضت، j'ai pleuré comme pas possible، معناها خاطر انا j'avais سمعت اللي انت نهار لحد عديت l'examen. ولا حد. ونجحت فيه. اي. هاي مبروك، je suis contente. الحمد لله يا ربي. Je suis contente. يعيش. باهي، انا نحب نغني غنية dédicace العبد. اي. بشير هو يعرف روحه كان مش يسمع، والامي وصحابي يحبوها برشا، ولاختي صحابي المقربين وعائلتي، اللي هي هز عيونك. خاطر يقولوا لي محلاها في صوتك، donc حبيت نغنيها والشخص المعين هذايا نقول له ان شاء الله تسمع فيها من غير انا متغشى عليه. Bref. هز عيونك راهم شابوا فيا، راهم شابوا فيا، هز عيونك راهم شابوا فيا، مباركة خيا يا جمالي، يا جمال الصحراء، يا جمال الصحراء، سايس روحك لا تسيبك نحرة في غريق الصحراء، يعطوا لحمك للنسور هدية، مباركة خيا. مايا، ما نعرفش، وعدتني باش تكون من هنا لاخر ان شاء الله. من اخر معناتها الاول الصيف تحضر ton propre produit. قدرة. ما نعرفش مع شكون تخمم تتعامل، شنو ال texte، باش تغني بالعربي، بال occidental، تخلط؟ تصور اي mélange، وباش نتعامل مع حمدي المهيري. Voilà، ان شاء الله. Déjà je pars demain à Sfax باش نحكي معاه، on va mettre les points sur les i باش ان شاء الله demain le premier pas، قدرة ربي. شنو تحس وقت تاكل قطع شوكولاته؟ تشعر بانك عبارة على طاقة متحركه، تشعر بالراحة النفسيه، لا تشعر بشيء على الاطلاق؟ بالراحة النفسيه. بالحق؟ ليه؟ اي من هؤلاء الاشخاص ياثر عليك اكثر من غيره؟ الشخص اللي تحبه، صديقك المقرب، والا واحد من افراد عائلتك؟ وعليا شنو هذا؟ تو عجزتني. هذا لعبه. شنو، شكون ياثر فيك اكثر من غيره؟ أكثر شخص الشخص اللي تحبه، صديقك المقرب، ولا واحد من افراد عائلتك؟ امي. Donc واحد من افراد عائلتي. واحد من افراد عائلتك. باهي، شنو هي الصفات اللي تزعج الاخرين منك في تقديرك؟ برودك في المشاعر وتصرفاتك، فضولك الزايد، حشريه، حشوره، ولا عصبيتك، نرفوزيه؟ عصبيه. بالحق؟ اي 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 اي. اللي مش ديما معناها كي نوصل لل top، معناها كي يلز لي faut pas me chercher. Bon, انا sensible برشا راهو، mais je ne montre pas ma sensibilité à tout le monde على خاطر زلقه فلقه في ال domaine، mais انا كل اغنية نغنيها quel que soit راني نحسها، وساعات نوصل نبكي وانا ما عنديش معاها حكايه. شنو هي الاغنية اللي جت على قلبك توا والدموع هذه في عينيك؟ صعيب انك تضحك. صرخه. صرخه. ما تبكيش عادة. ريتك انت بكيت. انا بكيتك حلاني، انا كي ما نبكيكش الواجه جاي نعمل، انا كي ما نبكي انا اصلا مهمتي معناها ازعاج الاخرين، فهمت؟ لا لا، مش تفهم عليك بيا ويزيني يمي يزيني. شكون؟ ما نعرف. نار هي كلمة يصفلي. اه اي اي اي، باهي، يلا قول اي. Strumming my pain with his fingers, singing my life with his words, killing me softly this song, killing me softly with his song, telling my whole life with his words, killing me softly with his song. I heard he sang a good song. I heard he had a style. And so I came to see him and listen for a while. And there he was, this young boy, a stranger to my eyes, strumming my pain with his fingers one time, singing my life with his words two times, killing me softly with his song, killing me softly with his song, telling my whole life with his words, killing me softly اي اي with his song. Beaucoup aimé ال passage والوقت اللي عديناه كل مع بعضنا، وان شاء الله نرجع مرة اخرى لكنوز produit باهي، وان شاء الله تقعد ديما تشجعني هكا. عايشك. محلاك مايا، محلاك، tu es une brave fille, tu es une brave femme. Merci. Continue à être toi-même. واصل في احلامك وواصل في طموحاتك. صوتك عسل ذهب. Tu me berces en t'écoutant, je t'adore. En motus كالعادة، vive l'esprit d'équipe. نتقابل معكم ان شاء الله غدوة في émission جديدة.